السلام عليكم اخواني اخواتي الكرام، مرحبا بكم في واحد الفيديو قصير جدا لواحد التحلية la mousse au chocolat، مكونين فقط، la mousse ديال المحلات الكبرى، ناجحة 10000%، بدون فرن، بدون مقلاة، بدون حتى شي حاجه، يعني بمكونين وفي اسرع وقت. غادي تحتاجوا 200 غرام ديال الشكلاط. انا خديت الكراميل، اللي بغى الاسود يستعمل الاسود، اللي بغى الابيض، اللي بغى الكراميل يستعملو، واللي بغى حتى ال praliné يستعملو. المهم انا عجبني الذوق ديال الكراميل، استعملته مع 6 ديال البيضات. غادي نفصلوا الابيض عن الاصفر، الابيض بوحدو والاصفر بوحدو. بالنسبة للكميه متتبعي الكرام، غادي يعني على حسب عدد الافراد، اذا كانوا جوج ديال الافراد او لا ثلاثة فيمكن لكم ديروا ثلاثة البيضات. انا بالنسبة ليا عندي ستة الافراد، وتبارك الله عمرت هذوك les ramequins، يعني درت ستة البيضات على حسب كما قلت لكم الافراد ديال المنزل. اللي كانوا عنده ستة ديال الافراد او سبعة فيستعمل ستة البيضات. غادي نطلع بال batteur الابيض ديال البيض حتى تيولي عندي على شكل ثلج، وان شاء الله الاضافات الاخرى اللي غادي ندير، يعني الطريقة كاملة غادي نخليكم معاها بلا ما نصد عليكم ودنيكم. وتنتمنى لكم رمضان مبارك. ما تنسونيش من اللايكات الله يخليكم، ومن الاشتراك في القناة. هاد القناة مسكينه يتيمة ما كتهلاو فيها ما والو، واخا ماشي مشكلة. يلا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من بعد ما كنفرغوها في الكؤوس ديال التقديم، ما تنساوش انكم تخليوها في الثلاجة على الاقل مده 6 سوايع باش كتماسك وكتعطينا هذيك اللزوجه ديالها. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.